خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاود نتلاقاو اليوم ان شاء الله في حاجة جديدة وصحة فطوركم هي الاولى. اليوم ان شاء الله رانا غادي نشوفوا لا كونستاتاسيون تاع لي زاشا بي سي كونطا وبلي دو ميثود سيستيم انفونتير انترميتون و سيستيم انفونتير بارمانون. المهم بكري في بي سي ان في بلو كونطابل ناسيونال كنا نخدمو غير بالسيستيم دانفونتير بارمانون، والاس سي اف جاب لنا الانترميتون. لا ديفيرونس اللي بيناتهم البارمانون تكون متوفر عندك ان سيرفيس، يكون عندك ان سيرفيس ولا ناس ولا واحد مقابل لا جيستيون دو ستوك ولا لا كونطابيلتي دو ماتيير اللي يعطيك لي دوني، يعطيك لي زونطري ولي سورتي. والسيستيم دانفونتير لانترميتون للناس اللي ماشي متوفرين على هاد السيرفيس تاع لا كونطابيلتي دو ماتيير. المهم بلا ما نطول عليكم نمشيو للبي سي كونطا ودوك نشوفوهم لي دو ميثود نشوفوهم بالبي سي كونطا. نحلو الدوسي تاعنا، نمشيو هنا لاسيزي، نمشيو لي زاشا. بون في سيستيم دانفونتير بارمانون خصنا 3 جورنو يكونوا عندنا 3 ايطاب. عندنا لاشا فيها 3 ايطاب نفوتو ليها. عندنا الاولى لا كونستاتاسيون تاع لاشا، الزوجه لا كونستاتاسيون تاع لونطري اون ستوك، والثالثه لا كونستاتاسيون تاع الريغلومون تاع الفورنيسور تاعنا. بون في لي 3 ايطاب كل ايطاب تفوت جورنال. الجورنال الاول نكونستاتيو لي زاشا تاعنا، عندنا الجورنال تاع لي زاشا نكونستاتيو لاشا تاعنا. كي دير اونطري هنا يعطيك ديريكت النيميرو تاع لا بياس، لا دات غادي نخليوها غير هي، الكونت نديرو 380. وباش يكون في على بالكم 380 بور لي سوسيتي لي زونتربريز كوميرسيال، الناس اللي تشري وتبيع ان برودوي كيما هو، تشريه وتبيعه كيما هو. بور لي زونتربريز اندستريال عندنا 381 وعندنا 382 بور 381 بور لا ماتيير بروميير، 382 بور ماتيير فورنيتور ماتيير كونسومابل، و 386 بور لي زومبالاج. وفي لي ستوك تاني كيف كاين 30 و 31 و 32 و 321 و 322 و 326. 30 مارشانديز، 31 ماتيير بروميير، 321 matière consommable, 322 autre approvisionnement و 326 les emballages. نفوتو هنا كيما قلت لكم انا نفوتو 380. حنا نشوفو اونتربريز كوميرسيال 380. عندنا الريفيرونس نفوتو لا فاكتور تاعنا، فاكتور 1. وهنا نفوتو لا كونستاتاسيون تاعنا، كونستاتاسيون اشا. باغ اكزومبل نديرو حنايا فروماج طارتينو ولا فروماج طارتينو وي بونسيون، ونديرو هنا فورنيسور ولا صار ولا شكون هو الفورنيسور تاعنا، صار فالي. شحال ما عمرتو لي بيلي مليح، شحال ما اختزلتو تاني باش الكتبه يبان لكم كيما انا دوك فالي تي ما زادهاليش في التالي معليش. ونفوتها في الديبي 100,000، ها هي 100,000. نعاود نفوت التيفي تاعي 445 660. لا فاكتور تقعد غير هي، اللي بيلي تقعد غير هي. ونفوت التيفي تاعي 19000. نعاود نسولدي الفورنيسور تاعي 401. هنا يعطيني لوكسيليير. لوكسيليير الا كان عندي نكليكي غير فيه هنايا كيما راكم تشوفوا طاني طاب تاع لوكسيليير، نكليكي غير فيه هنايا يطلع لي ديريكت. ما كانش عندي نكري واحد جديد، باش نكري واحد جديد ولا ما كليكيت هنا وتكليكي بلا دروات. حط كيف سير في نيمبورت لين هنايا وكليكي بلا دروات يعطيك هنا نوفو، هنا تعطيه النيميرو تاعه. وإلا كان ديجا اكزيستي غادي اوتوماتيكمون يطلع لك هنا بالاحمر. باغ غادي ندير لها اف كيما انا صار فالي عندي في الصون وقيله، ها راه طاه لي فون اكزيست ديجا صار فالي. وهنا ما يفوتليش نقولها اوكي ما يفوتليش بصح. باش نكري واحد جديد خصني نعطيها ان كود اللي ما يكونش عندي. كيكون عندي واحد جديد نعطيها كود ديروه بار اورد، بار اف 1 اف 2 اف 3 اف او هي غادي بار اورد. وهنا لا سويت تكليكي في لا سويت وتعمر هنا في الا، هنا بالعربيه صح. هنا نكونوا ديجا معمرينها في الاول هنا بالعربيه. هنا نديرو لاري لا فيل ماتريكيل فيسكال وارتيكل دامبوزيسيون نيميرو دو ريجيستر كوميرس التليفون كود بوستال
الفاكس تاعه كاع لي كوردوني يكونوا في لاباك كاين عندي نعمرهم هنايا وكي نكمل ندير اوكي هنايا ويعطيني واحد جديد. انا دوك هذا فالي عندي غادي نديرها اف 100 ونصوب لي الفورنيسور تاعي 119 بون. هذه هي ليطاب الاولى اللي نديروها. ليطاب الاولى هي لا كونستاتاسيون تاع لاشا سواء في الانترميتون سواء في البارمانو. بون في البارمانو غادي كي تجيني السلعه غادي يجيني ان بون دو ريسيبسيون من لا كونطابيليتي دو ماتير ولا من لا جيستيون دو ستوك. ان بون دو ريسيبسيون مسني فيه الماغازيني ولا مسني فيه جيستيونير دو ستوك ولا نمشي للجورنال تاع لونطري اون ستوك. ها ولا جورنال دو ستوك ولا اونطري اون ستوك ونفوت لا نكونستاتي لونطري اون ستوك تاعي. لونطري اون ستوك اوتوماتيكمون غادي نسولدي ال 38 تاعي بال 30. ندير هنا 30 مارشانديز. هنا ندير بون دو ريسيبسيون باغ اكزومبل 001 وانا ندير اونطري اون ستوك. وندير هنا فروماج ولا ندير لي بيلي فروماج طارتينو وي بونسيون ونزيد هنا وي بونسيون ولا نزيد هنايا الفورنيسور قال فورنيسور فالي ولا ندير بحال ما عمرت ونسولدي 38 تاعي ب 100 بالاور تاكس اوتوماتيكمون بالاور تاكس هادي نفرو منها ونسولدي 38 تاعي اللي نكونستاتي فيه لاشا تاعي ب 100. هذه هي الدوزيام ايطاب. الدوزيام ايطاب هي لونطري اون ستوك تاع لا مارشانديز تاعي اللي شريتها ولا تاع لا ماتير بريمير ولا لا ماتير كونسوما ولا لومبالاج تاعي اللي شريتهم ندير فيه نفوتها في الجورنال لونطري اون ستوك نسولدي 38 تاعي. بون في الانترميتون ما نخدمش هنا بجورنال اونطري اون ستوك نخلي عندي ان جورنال ان اوتر جورنال نسميه جورنال دي زيكريتير دانفونتير نخليه حتى لا فين داني ونسولدي لي 38 تاعي. نبقى نخدم انا غير بالجورنال داشا وكور داني نبقى نخدم غير بالجورنال داشا غير 38 نخدم بالجورنال داشا. وعندي نقدر نقدر نفوت في الجورنال داشا في الانترميتون نفوت هنايا كونسوماسيون. دوك انا راني بالديمونستراسيون ما يبينليش لي كونت. غادي نمشي نشوف هنا في كونسلطاسيون تاع لي جورنو. ها هو الجورنال داشا ها هي هنا عاطيني 38 هاني في جورنال داشا 38 445 660 تي في و 401 001 فورنيسور فالوكسيليير تاعه اف 100. بون في الانترميتون نقدر في بلاصه 38 نخدم ب 60 الكونسوماسيون ديريكت نقدر ما نيتيليزيش 38 مسموحه نقدر نيتيليزي 60 فوتها ديال الكونسوماسيون ولا نخدم بال 38 ونخليه حتى لا فين داني في الجورنال دي زيكريتين دي فونتير نسولدي 38 تاعي ب 60. وفي الانترميتون لا في الانترميتون نخدم كيما قلت لكم 38 و 38 عاود في لونطري اون ستوك نسولديه بلي ستوك تاعي هذا الجورنال دي ستوك ها ولا نسولدي ليه هنايا لوبيراسيون بون ريسيبسيون لونطري اون ستوك يعني نسولدي هنا 38 تاعي. نظن بلي هنا مساله مفهومه. يبقى الريغلومون تاع الفورنيسور نفوتها في لا بونك ولا نفوتها في لا كاس. لا بليبار يخدموا في لا بونك نفوتها في لا بونك نمشي للجورنال تاع لا بونك نمشي هنا باغ اكزومبل جورنال بونك بي انا ونسولدي الريغلومون تاعه لا بياس يعطيني اوتوماتيك نفوت هنا لا دات وين تخلصته الكونت نسولدي 401 الفورنيسور تاعي اف 100 ها هي 119000. بون هنا في بيسي كونطا شوف هنا الاف كي تعطيه اف 100 يعطيك صار فالي النيميرو تاعه اف 100 ويعطيك الصور تاعه 119000 هيا لهنا لتحت. هنا يعطيك لو كونت شحال فيه لو 401 شحال فيه كونت فورنيسور كاع شحال فيه وهنا يعطيك الاوكسيليير شحال فيه هذا 119000. انا باينه بلي غادي نخلصها 119000. نعاود نكليكي هنا في الريفيرونس ونكتب الشيك تاعي الشيك ندير نيميرو الشيك تاعي باغ اكزومبل 100 ولا 400 ولا وندير هنا الريغلومون صار فالي ونفوته 119000 باينه بلي تي تي سي ونكريديتي لا بونك تاعي ب 512 بي انا عندي 512 400 119000. هاي انا كان نفوت الريغلومون. بون كونسيرنو الكلاسمون تاع لا بياس في لا بونك عندي مادابيك في لا بونك كلاسي لوريجينال لا فاكتور
الاولى لا فاكتور والبون دو ريسيبسيون تاع السلعه اللي دخلت مسنيها اللي يكون ريسبونسابل تاع السيرفيس كونطابيلتي دو ماتيير والماغازيني اللي دخل السلعه والبون دو كوموند تاعنا اللي ديكلونشينا به لا كوموند تاع السلعه ولا ريميس دو شيك يكون مسني فيها الفورنيسور بلي يشد الشيك ولا فوتوكوبي تاع الشيك ويسني فوتوكوبي في لو ميم دوسي عندك نغارديوه في الجورنال داشا ولو ميم دوسي عندك في الجورنال اونطري اون ستوك. عندنا لا فاكتور والبون كوموند والبون دو ريسيبسيون ثاني يكون في الجورنال داشا وثاني لو ميم دوسي يكون ثاني في الجورنال اون ستوك في دي كوبي والاوريجينال يكون في لا بونك و اون ميم طون ندير ان كوبي لا فاكتور ونكلاسيها في ليطا دو ريكيبيراسيون تاع التي في تاعي في جي 50 كلاسيها مع ليطا الروحه نكلاسيها الروحه اون سي جامي كاش اوديت انتر ولا اكسترن ولا فيريفيكاسيون ميم لي زامبو ولا من الفيسك ولا تكون عندي اناليز دو كونت ولا نفيريفي التي في تاعي ولا نبقى صواحي مكلاسيين ماذا بكم كلاسمون هذا هو الكلاسمون تاعها يتكلاسا بار اوردر بار نيميرو دو بياس ونزيد نخرج لامبيطاسيون تاعي منها لامبيطاسيون من نخرجها نمشي هنايا لاسيزي نكليكي هنا باغ اكزومبل في الجورنال باغ اكزومبل في الجورنال داشا راني في جورنال داشا فوت هاد لاشا نكلي هنايا نحط الكيرسير تاعي غير هنايا ونكليكي بلا دروات وندير امبريمي فيش دامبيطاسيون ها يعطيهاني اكلاطي بار نيميرو دو بياس ولا ان فيش بور تو. الا كانوا عندك لي زاشا بزاف دير اكلاطي بار نيميرو دو بياس خير وكل كل امبيطاسيون وغرافيها مع لا فاكتور والبون دو ريسيبسيون والبون كومون. ولا كانوا لي فاكتور عندك زوج ولا ثلاثه دير ان فيش بور توت تعطيك كاع لافيش دامبيطاسيون فيها كاع لامبيطاسيون تاعك. حنا غادي نديرو هنا اكلاطي بار نيميرو دو بياس نوريها لكم. ها هي لافيش دامبيطاسيون كي دايره فيش دامبيطاسيون كونطا فيها الجورنال ولا جورنال داشا لا بياس فيها الفوليو فيها لا دات فيها الريفيرونس تاع لا فاكتور شايره كونستاتاسيون اشا فورماج لاتين وهي وعندنا 38 445 401 امبيطاسيون كونطاب تاعك وتقرا مع الدوسي وتكلاسيها في الكلاسير ديال الشوميز تكلاسيها في الكلاسير تاعك. جو بونس وكل بياس هي ماذا بيكم كل اوبيراسيون دير لها لا بياس دامبيطاسيون تاعها وتكلاسيها مع الدوسي تاعها وكل جورنال تكلاسي له صوالحها. بون هادي في كيما فهمتكم دروك هادي في كونستاتاسيون تاع لاشا تاع في السيستيم دانفونتير بارمانون. في الانترميتون كونستاتيو غير جورنال داشا رانا نخدمو بالجورنال داشا في لا فين داني نكرييو ان جورنال. غادي باغ اكزومبل غادي نمشي هنايا ندير لكم نوفو نعطيه هنا جورنال انفونتير ندير ان اف ا ان في وندير هنايا جورنال écriture inventaire هو في لافين داني هذا شنفوت فيه دوك نوريكم شنفوتو فيه نعاود نكونستاتي فيه هنا نكونسومي نصول ديال 38 تاعي اللي يكونوا هنا عندي في لي زاشا يكونوا كاع 38 كاع اللي يكونوا عندي هنا في لي زاشا. باغ اكزومبل نمشي هنايا لامبري الكونت نعطيه 38 كاع لي 38 يكونوا عندي اللي كانوا عندك اكلاطين كاع لي 38 تخرجهم 38. بو هنا راه عندي مصولدي خاطر صولديته هنا في لونطري اون ستوك بصح انت كي ما يكونش عندك مصولدي يعطي لك بلي ماشي هاد لونطري اون ستوك ما تكونش فايته يعطيك غير 100 ميل هذه يعطيك غير الديبي نرفدهم ونصولديهم بال 60. غادي نوريكم اكزومبل هنا راه عندي في ليكسل ها هما هنايا راني مصولدي هاني داير 60 في الدي بي وهما لي 38 تاعي 38 380 101 102 103 104 105 106 ها هما كاع كريديتيهم نديبيتي 60 ونكريديتي لي 38 تاعي كاع تما لي 38 كاع نصولديهم كاع لي صولد تاعهم نصولديهم كاع اللي يكون عندي في لي صول ونكونسوميهم ونعاود هذه ريفاكتاسيون دي زاشا اون كونت دو ريزولتا ندير لي زاشا تاعي كاع نكونسوميهم في الكونت تاع لو ريزولتا تاعي 60 نكونسومي كاع لي 38 تاعي نصولديهم ومن بعد نكونسومي الستوك انيسيال اللي يكون عندي في 30 خاطر نكون جبت انا ستوك انيسيال معايا يكون عندي في 30 نكونستاتي في 603 ها هي نعاود نديبيتي 603 والكريديتي كاع لي 30 تاعي ها هما كاع لي 30 تاعي نكريديتيهم ب 603
ومن بعد نكون حسبت انا لافونتير فيزيك تاعي شحال باقي لي سلعه في السطور. هذاك لافونتير فيزيك كي نفالوريزيه نعاود نديبيتي 600 هايا لا نديبيتي 30 لي 30 تاعهم كاع نديبيتيهم على 300 101 100 203 بار برودوي نديبيتيهم ونكريديتي 603. ها هو فارياسيون دو ستوك غادي نكبر لكم هنا باش تشوفوا مليح. ها هي فارياسيون دو ستوك، ها هي لاصق انا نكريديتي 603 ونديبيتي لي 30 تاعي. ها لا كونستاتاسيون دي ستوك فينال دو فان دو بيريود ستوك فيزيك. هذا ستوك فيزيك تاعي اللي حسبناه. هنايا كونسوما هنا تاع لي زاشا، هنا كونسومي لي زاشا تاعي كاع نسولديهم ب 60. وهنايا نعاود نكونسومي ستوك انيشال تاعي اللي يكون عندي في 30 نكونسوميه ب 603 فارياسيون دو ستوك. دوك نشوفوا تيت اكزومبل هنا عاوتاني في ليكسل. بون هنا عندي ستوك انيشال تاع 2017 اللي بديت به هنايا عندي نديرو باغ اكزومبل 200,000 دينار. لي زاشا شريت هنايا 400,000. ستوك فينال بقات لي 100,000. غادي باش نوريكم تيت اكزومبل هنايا ندير هنايا نومبر بون ستوك انيشال تاع 2017 يكون عندي اوتوماتيكمون هنا في 30 يكون عندي 200,000 ديبيتور. هاي لا 200,000 يكون في الديبي لي زاشا يكون عندي هنا في 38 انا عندي 400,000 تاع لي زاشا. غادي نفوت هنا 400,000 يكون عندي السولد تاع 400,000 تاع لي زاشا تاعي. ها هما كاع لي 38 اللي يكونوا عندي في 38 400,000. بون ستوك فينال دوك نشوفوا لا بروسيدير تاعي. دوك كيش ندير انا باش نكريديتي كونسوم باش نسولدي 38 تاعي خصني نكريدي نديبيتي 60 400,000 ونكريديتي 38 ب 400,000 هكا باش تفهموا خير. 400,000 نعاود ستوك انيشال تاعي ها هو عندي 300,000 راه عندي في الديبي في 30 نكريديتيه نديبيتي 603 200,000 ونكريديتي 30 نسولدي 30 تاعي ستوك انيشال 200,000 ومن بعد ريانتيغري ستوك فينال تاعي. ستوك فينال باش اللي حسبته ستوك فيزيك ريانتيغري هنا في 30 نردها ب 30 ب 100,000 ونكريديتي 603 ب 100,000. دوك لي كونسوماسيون تاعي هنا عندي كشا عندي 60 وعندي 603 عندي 400 بليس 200 موان 100. هادو هما لي كونسوماسيون تاعي غادي نديرهم هنايا. غادي ندير 400 بليس 200 موان 100. 500,000 هي لا كونسوماسيون تاعي خاطر 603 سي ان 50 من 60. 603 فارياسيون دو ستوك هذا راه كاين في الاس سي اف سي ان 50. وكاين حاجه خصك هنا في لامبريسيون تاع لياس فيسكال كي تيتيليزي هاد لا ميثود تاع سيستيم دانفونتير انترميتون تكوشي هنايا تكوشي هنا طابلو دي ستوك ميثود دانفونتير انترميتون خاطر سينو يحسب لك كاع لي كونسوماسيون يحسب لك 400,000 بليس 200,000 يحسب لك 600,000 ما يقالكش 100,000. نديرو تيتر اكزومبل هنايا نسيو هنا في سي كونطا نمشي قلت لكم الجورنال دي زانفونتير ديزيكريتي دانفونتير هنا باش ندير هنا نديبيتي كيما قلت لكم 60 كونسوماسيون بشحال 400,000 ونكريديتي 38 تاعي ب 400,000. هادي لوبيراسيون الاولى اللي نفوتها. هادي لوبيراسيون